نبدأ النهارده في شابتر جديد وهو شابتر الليبيد ميتابوليزم. أول حاجة لما نبص على أول سؤال عندنا regulation of الهرمون sensitive lipase. الليبيد لو حبينا نتكلم عن الليبيد بصفة عامة زي الكربوهيدرات مثلا، لو حبينا نقسمها إلى نقطتين رئيسيتين اللي هو إزاي نصنع جلوكوز وإزاي نكسر الجلوكوز. هنا اللي في الليبيد برضو هنتكلم عن نفس الموضوع، هنتكلم إزاي نصنع ليبيد وإزاي نكسر ليبيد. فهو لما يقول لك أول سؤال regulation of الهرمون sensitive lipase معناه إن هو بيتكلم على عملية اللايبوليسيس، يعني عملية تكسير الليبيد من خلال انزيم بنسميه الهرمون سيستيف لايبيز. طيب ايه حكايه الهرمون سيستيف لايبيز ده؟ الهرمون سيستيف لايبيز ما دام احنا قلنا ان هو بيعمل عمليه لايبوليسيس، معناها ان هو بيشتغل في حاله الستارفيشن. حاله الستارفيشن يعني مش في حاله الويلفيد ستيت. حاله الستارفيشن معناها ان الاكتيف فورم بتاعته تعتبر فوسفوريليتد. حاله الستارفيشن معناها ان الهرمونات اللي بتاكتيفه او اللي بتاثر عليه اللي هو عباره عن الجلوكاجون والابينفرين والنور ابينفرين والثيرويد هرمون والجروث هرمون وما الى ذلك. وبالتالي هو لما يقول لك الريجوليشن بتاعت الهرمون سيستيف لايبيز، انت تحط كده قدامك العناوين الرئيسيه. انا بستخدم الهرمون سيستيف لايبيز في ايه؟ بستخدمه في اللايبوليسيس، معناه ان انا في حاله ستارفيشن، معناها الاكتيف فورم فوسفوريليتد، معناها ان اللي بيأكتيفه اللي هو عباره عن جلوكاجون والابينفرين، بينما بيكون عندك الانسولين بيعمل له انكتيفيشن. طيب انا دلوقتي في الامتحان وانا عايز ابدا الرسمه بتاعتي اللي هي في الكتاب صفحه 82. الرسمه المكلكعه دي هبداها منين؟ قال لك اول حاجه نبداها بالصوره الانكتيف بتاعت الهرمون سيستيف لايبيز. يعني الهرمون سيستيف لايبيز الصوره الانكتيف فورم بتاعته اللي هي تعتبر دي فوسفوريليتد هتتحول الى الصوره الاكتيف بتاعته اللي هي عباره عن الهرمون سيستيف لايبيز الصوره الاكتيف بتاعته اللي هي تعتبر فوسفوريليتد. تمام؟ من خلال ايه؟ من خلال انا دلوقتي ركبت له فوسفات يعني انا هستخدم كاينيز انزيم، ومش اي كاينيز انزيم وانما عباره عن السايكليك اي ام بي ديبندنت بروتين كاينيز. هذا السايكليك اي ام بي ديبندنت بروتين كاينيز هياخد مركب اي تي بي وهيطلع فيه المقابل مركب اي دي بي وهيحول لي الهرمون سيستيف لايبيز من الانكتيف فورم الى الاكتيف فورم. طيب الاكتيف فورم دي هستفيد منها في ايه؟ هستفيد من ان انا اكسر منها ليبيد. طيب احنا الاول ما عرفناش يعني ايه تركيب الليبيد. تركيب الليبيد هو عباره عن تراي اسايل جليسرول. يعني ايه تراي اسايل جليسرول؟ يعني جليسرول متركب معاه 3 اسايل يعني 3 فاتي اسيد. مهمه الهرمون سيستيف لايبيز ان هو يفصل الجليسرول عن الفاتي اسيد، وبالتالي انا لما ادخل على الهرمون سيستيف لايبيز لو هيشتغل كانزيم دلوقتي هشغل له التراي اسايل جليسرول. هذا التراي اسايل جليسرول هيفصل لي الفري فاتي اسيد، هيفصل لي الفاتي اسيد الموجود في المجموعه الطرفيه الاولانيه ناحيه فوق مثلا، ويتبقى لي الداي اسايل جليسرول. طيب هذا الداي اسايل جليسرول احنا محتاجين نكسره مره كمان، هشغل عليه هرمون سيستيف لايبيز مره كمان هيكسر لي الداي اسايل جليسرول الى الفري فاتي اسيد بالاضافه الى المونو اسايل جليسرول. ومش اي مونو اسايل جليسرول، 2 مونو اسايل جليسرول. يعني ايه؟ يعني مجموعه الفري الاسايل او مجموعه الفري فاتي اسيد ماسكه في الكربونه رقم 2 من مجموعه الجليسرول. وبالتالي احنا كده اكتشفنا ان الهرمون سيستيف لايبيز يقدر يقطع لي الفري فاتي اسيد الموجود في الناحيه الطرفيه مثلا من ناحيه فوق والناحيه الطرفيه من ناحيه تحت، لكن اللي في النص ما يقدرش يعمل ريليز للفري فاتي اسيد الموجود في النص. فبالتالي هنضطر ندخل انزيم تاني. الانزيم التاني ده هنسميه 2 مونو اسايل جليسرول لايبيز. يعني ايه؟ يعني هيكسر لي الفري فاتي اسيد. و2 مونو اسايل جليسرول يعني هيكسر لي الفري فاتي اسيد الموجود فيه رقم 2، وبالتالي هيبقى لي الفري فاتي اسيد زائد الجليسرول عادي. ده اللي هو الناتج بتاع تكسير التراي اسايل جليسرول او اللي احنا بنسميها الليبيد. طيب دي اللي هي الرسمه من تحت. طب الرسمه من فوق احنا ما كملناهاش. يعني انا دلوقتي وانا في حاله ستارفيشن قمت ماكتف الهرمون سيستيف لايبيز ورحت مكسر الليبيد. طيب ولنفترض ان انا دخلت في حاله ويلفيد ستيت. الويلفيد ستيت دي معناها ان انا مش عايزه الهرمون سيستيف لايبيز اكتف. طيب هعمل له ايه؟ اشيل منه الفوسفات ازاي؟ من خلال انا هشغله الفوسفاتيز انزيم. هذا الفوسفاتيز انزيم هيقوم مدخل لي ميه ويعمل لي ريليز للانورجانيك فوسفورس، وبالتالي هيتحول من الصوره الاكتف الى الصوره الانكتف. طيب ايه هو الهرمون اللي مسؤول ان هو يحفز لي الفوسفاتيز انزيم؟ ايه هو الهرمون اللي بيطلع في حاله الويلفيد ستيت؟ ايه هو الهرمون اللي بيكون مش عايز الليبيد تتكسر؟ هو هرمون الانسولين اللي هو وبالتالي هنكتب كده الانسولين فوق
ونكتب على سهم هنا بوزيتيف، معناها ان هو يعمل لي اكتيفيشن للفوسفاتيز انزيم. وكده الرسمه من تحت ومن فوق تقريبا خلصت. امال دلوقتي انا عايزه اعمل ايه؟ دلوقتي عايزه اشوف الرسمه من الناحيه الثانيه. انا قلت ان الهرمون سيستيف لايبيز الاناكتيف لما يجي يتحول الى هرمون سيستيف لايبيز الاكتيف من خلال ان احنا نركب له مجموعه فوسفورس من خلال السايكليك ام بي ديبندنت بروتين كاينيز. طيب السايكليك ام بي ديبندنت بروتين كاينيز هيتاكتف من خلال ايه؟ اكيد يعني هيتاكتف من خلال السايكليك اي ام بي، اسمه فتحه اصلا السايكليك ام بي ديبندنت بروتين كاينيز، هيكتفوا سايكليك ام بي. السايكليك ام بي جاي منين؟ السايكليك ام بي جاي عندي من الاي تي بي. طيب الاي تي بي دي السايكليك ام بي جاي عندي من الاي تي بي. طيب الاي تي بي ده اهي اللي حولها الى سايكليك اي ام بي، اللي حولها الى سايكليك اي ام بي انزيم اسمه الادينايل سايكليز انزيم. الادينايل سايكليز انزيم، هذا الادينايل سايكليز انزيم اللي بيحفزه هيحفزه الهرمونات اللي هي بتشتغل في حاله الستارفيشن. الهرمونات اللي هي زي ايه؟ الهرمونات اللي هي عباره عن زي الجروث هرمون، الهرمونات اللي هي عباره عن زي الابينفرين والنور ابينفرين، الهرمونات اللي هي عباره عن زي الثايرويد هرمون. تمام؟ طيب لو حطيت لك سهم كل دي بتعمل له اكتيفيشن. لو حطيت لك سهم وقلت لك الانسولين يبقى اكيد هيعمل له انكتيفيشن، هيعمل انكتيفيشن للسايكليك ام بي ديبندنت بروتين كاينيز. يبقى هنكتب على السهم ماينس. وهو حاطط لك كمان زياده في جنب الانسولين، قال لك النيكوتينيك اسيد كمان بيعمل انكتيفيشن النيكوتينيك اسيد بيعمل انكتيفيشن للادينايل سايكليز انزيم، وبالتالي بيمنع تكوين السايكليك ام بي، وبالتالي بيمنع الاكتيفيشن بتاعه الهرمون سنسيتيف لايبيز. النيكوتينيك اسيد ده اللي هو زي اللي بيكون موجود في السجاير يعني. تمام؟ ده اللي هو عباره عن النيكوتينيك اسيد. طيب دلوقتي انا وليكن ان انا دلوقتي اكتفته والهرمون سنسيتيف لايبيز بقى اكتف. طيب ولنفترض ان احنا نرجع تاني للحاله الاولانيه اللي هي حاله ان انا عندي انسولين، وحاله ان انا مش عايز الهرمون سنسيتيف لايبيز اكتف، وحاله ان انا شغلت الانسولين يشغل لي الفوسفاتيز انزيم علشان يعمل لي انكتيفيشن للهرمون سنسيتيف لايبيز. طب هل ينفع بالعقل وبالمنطق ان انا الانسولين يشتغل من ناحيه يشيل لي فوسفاتا ويقوم السايكليك ام بي ديبندنت بروتين كاينيز يحط لي الفوسفاتا تاني ونقعد نلف في حلقه مغلقه وما نوصلش اللي احنا عايزينه؟ لا، قال نفكر بالراحه. يعني انا دلوقتي عايزه اتخلص من السايكليك ام بي ديبندنت بروتين كاينيز. طب ما تتخلص من قص الفساد. قص الفساد اللي هو مين؟ السايكليك اي ام بي. طيب السايكليك ام بي هتخلص منه ازاي؟ قال لك خلاص شيل السايكليك وخليه ام بي عادي. يعني ما دام السايكليك ستراكشر راحت من السايكليك ام بي، ايه معناها؟ ان انا السايكليك يعني معناها ان انا دمرت السايكليك ام بي، معناها ان انا دمرت الكاينيز انزيم. طيب مين الانزيم المسؤول ان هو يحول لك السايكليك ام بي الى اي ام بي؟ بنسميه فوسفودايستريز انزيم. فوسفودايستريز انزيم. الفوسفودايستريز انزيم ده مين اللي هيأكتفه؟ اكيد اللي عايز الفوسفاتيز دي يشتغل، اللي هيأكتفه يعني اللي هيأكتفه بمعنى اصح الثاني اللي هو عباره عن الانسولين، هو المسؤول ان هو يأكتف لي الفوسفودايستريز انزيم. ويزود لك حاجه ثانيه اللي هو زود لك الكافيين. الكافيين بيعمل انهيبيشن للفوسفودايستريز انزيم. طيب الكافيين يعني دلوقتي تتسأل في الشفوي القهوه بتساعد على اللايبوليسيس ولا بتساعد على اللايبوجينيسيس؟ نحسبها سوا. دلوقتي الكافيين بيعمل انهيبيشن للفوسفودايستريز انزيم، يعني هو مش عايز السايكليك ام بي يتحول الى اي ام بي، يعني هو عايز السايكليك ام بي يشغل السايكليك ام بي كاينيز، يعني ان هو عايز يحول هرمون سيستيف لايبيز الاناكتيف الى اكتيف، يعني معناه ان هو بيكسر الدهون. يعني القهوه بتساعد على تكسير الدهون. طيب كده الرسمه تقريبا خلصت، بس باقي لنا حاجه واحده بس. هل الاكتيفيشن بتاعت الهرمون سيستيف لايبيز بيتم عن طريق السايكليك ام بي بس؟ قال لك لا، في طريق تاني ممكن نوصل بيه للاكتيفيت الهرمون سيستيف لايبيز بس من غير ما نعتمد على السايكليك ام بي، وبالتالي هنسميه سايكليك اي ام بي اندبندنت باثوي، يعني الطريق اللي مش معتمد على السايكليك ام بي، وده بيعمل من خلال الهرمونات اللي هي عباره عن الجلوكوكورتيكويدز. الجلوكوكورتيكويدز بتحفز الهرمون سيستيف لايبيز من دون انها تلجا للسايكليك اي ام بي. طيب يجي لو حطيت لك سهم وقلت لك عليه ماينس، اكيد مين اللي مش عايز يحصل اكتيفيشن الهرمون سيستيف لايبيز؟ اكيد الانسولين. يعني الانسولين بيوقف السايكليك اي ام بي اندبندنت بروتين كاينيز.